السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد الدورة في اكسيون اللي معروفة، غنشوفوا les arrivages. Voilà على بركة الله. المهم هنا les sauces، calculatrice 2,59 €. كاينين هاد القفيفات هادو هكا، كاينين وحدين كبار منهم، c'est pas ما عرفتش فينا هو الثمن، ما دايرينوش. المهم زوينين هاد القفيفات، جايين على هاد الشكل. كاينين en gris، كاينين en blanc. هاد الدونتيل هذا اللي فيهم الصغيورين، كاينين الكبار c'est pas. كاين هاد les plateaux هادو miroir هاد الشكل مزيونين. D'accord. نشوف شحال حتى هما الثمن ما كاينش، ما دايرين لهمش الثمن. Voilà كاينين هنايا les gels douche pour les hommes، le gel douche pour les للرجال. هادو les câbles de réseau، câble نتاع ال réseau يقولوا لهم 1.97 €. هاد les ventilateurs هادو نتاع كديريهم هكا في يديك وتخليهم بحال الريحة اللي كيعرقلوا الوجه وكتجيك الصهد مثلا في البوس ولا في هذا crocodile gonflable داير 3.79 €. C'est pas شنو هذا، هذا des piscines، هذا piscine gonflable حتى هو داير 2.99 €. هادو les torchons presque 1,99 €. دي la balayer mécanique هادي دايرة 4.98 €، vraiment moins cher. كاين ال balayer الاخرى حتى non kit de nettoyage هذا les voitures، هادو pour les voitures. Alors دايرينهم 9.95 €. Alors هنا les culottes تاع الرجال، كاين les boxers femmes، كاين les boxers، كاين تاع الرجال دايرين 1,79 € pour les femmes، 2,79 € aussi. Alors هنا كاينين les cartables على هاد الشكل، زوينين صراحة بالنسبة للدراري و moins cher quand même. C'est pas le قلت moins cher mais كاينش ال prix هنايا. كاينين هاد الطبيلات على هاد الشكل، هادو كيكونوا في الجريدة اللي عندهم les jardins. هادو les draps، هادو تاع الناموسيات دايرين 7.29 €. Pardon, excusez-moi. Alors il y a les chargeurs quand même, les câbles chargeurs. كاين الكابل ديال micro USB هادو 1.69 €. كاين كاع les câbles هنا، les chargeurs و des pochettes نتاع التليفون. هنا في اكسيون تيكونوا moins cher على بلاصة اخرى. voilà، كاين هادو نتاع les emojis les 1.49. كاينين هادو، كاينين هادو، كاينين هادوك داك الشكل. voilà، كاع les pochettes. وهنايا كاين les télécommandes بالنسبة للناس اللي كيوضروا télécommande ولا كتهرس ولا كتخسر. هنا les chargeurs، les prises chargeur. هنا chargeur نتاع les voitures. alors نتاع les voitures دايرين 5.95. بالنسبة هادو نتاع الدار والتليفون داير واحد داير je sais pas هذاك deux supports، non، هذا داير 5.95. voilà. وهادو نتاع la voiture باش كتلصقي ال support نتاع la voiture كتخلي التليفون هداك. هادو les casques تاع الدراري بالنسبة للدراري اللي كيبغيو يسمعوا الموسيقى. voilà لا ماشي بلوتوث. هادو les petits baffles، non، les mini ventilateurs. هادو les mini هما راهم مهرسينهم، كتشعليها هكا كتبقى دير البرد، دير الهواء. mais هادو كتب كلهم les baffles و les casques. voilà، هادو تا هو نتاع les ventilateurs. المهم هادي les souris l'ordinateur، les souris. كاينه هادي، كاينه هادي في الكحل. دايرين 4.89 euros، 89 centimes pardon. هادو des petits alors هادو les tables laptop تحطو l'ordinateur. هادو les sacs تاعهم. voilà voilà voilà، هادشي نتاع المدرسة، الكومات، القلومة، الكتوبة، الدفاتر. خاطر هادو des chemises كدوسي فيهم les chemises تديري فيهم. وهادو هاد les petites boîtes بالسوارت، coffre داير 2.29 ال coffre، تديري فيهم شي حاجة تشريها. كاينين كبار كاينين صغار، كبار دايرين 4.99. هادو هنايا بالنسبة les dossiers، les chemises pour les papiers. alors les stylos، هنا جميع les stylos. Alors هنا كاين les pistolets pour les enfants، deux recharges inclus، دايرين 2.99. voilà على هاد الشكل كاينه هاد la boîte. je sais pas هنا الناس كتبقى ترون، مابقاوش نلقاو البلاصة في كل حاجة بلاصتها. alors هنا كاينين les feutres، كاين les marqueurs دايرين 1.64. هادو كاينين les couleurs تاع les marqueurs. voilà هنا كاينين واحد les paniers بالنسبة للبيت ديال الدراري هكا poubelle. هادو بالنسبة les bureaux اللي عندهم les bureaux. voilà ايوا هنا كاينين هاد les coffres هكا. بالنسبة للبيرو دير فيهم اي حاجة بغيتو، دايرين لهم 2,99€. كاينه هاد la carte هي، كاين هادو دايرين 8,58€. ها هما les stocks. هادي lampe de table cloche verte دايرين لها 9,99€. Bonjour. هادو ساعات هكا على هاد الشكل دايرين بحال الهليكوبتر. هاد les horloges زوينين دايرين 8,79€. هادو كاينين هاد les lampes هادو كيجيو على هاد الشكل 3 couples دايرين métal زوينين د ال métal. حتى هادي زوينة، هادي دايرة 95. 3,29€, je vais en acheter une. Oui, c'est bien, oui. C'est bien. Bah oui. Alors كاينه هاد الساعة كبيرة على هاد الشكل، كاينه هادي صغيرة. Voilà. يعني كاينه هادي في الكحل، كاينه هادي في الابيض. Alors دايرة presque 5€، دايرة 4,99€. كاينه ما كبار منها. Voilà، دايرة 15€. Pardon, 15,95€. Alors هادو tout ce qui est هادشي كامل بالنسبة للديكورات ديال الساعات. هادو les تاع les rangements زوينين. دوزو les cartables ها هما جاو. هادو بالنسبة للدراري دايرين 3,99€. حتى ديال البنات كاين هادي على هاد الشكل. هادو بالنسبة للدراري وبنات مخلطين كلشي، لحقاش الناس ما كتحترمش، ما كتخليش شي حاجة في بلاصتها، كيرونوا كلشي. Alors كاينين حتى هادو ال même prix كيفهم كيف هادو. هادو هما هادو اصلا، وهادو نتاع الصغيورين الدراري الصغار. كاين هادي على شكل قلب، هادي فيها les emojis، كلهم 2,59€. هادو normal. Alors ميلونجين كلشي. Voilà هادشي اللي كاين. هادو بالنسبة la décoration تاع الدار، هذا داير 18,44€. Planteur colombier de blanc sympa. Alors بعض المرات كيميلونجي ما كتعرفيش الثمن فينا هو حتى كتقراي صوالح هاد les décorations كلشي مخلط. هذا زوينين حتى هما. هادو déjà شفناهم في الاول la vidéo. وهادو هادو كيتحطوا décor les photophores verts، هادو كيتحطوا هكا مع هاد الطابلو، كيمشيو مع الطابلو ديالهم. Alors دايرين 4,99€، presque 5€، 50 درهم ديالنا بالدرهم. Alors هادو 7 oui، هادو حتى هما بحالهم بالبلاطون تاعهم كيتحطوا décor. Voilà كاينين هادو هاد les lanternes هادو زوينين دايرين 1,99€، 2€. Alors 20 درهم ديالنا حنايا. Voilà ها ميلونجي كلشي، دايرين les lunettes مع وهادو pardon، وهادو لتحت حتى هما photophores 7 8 plateau verre bois. Alors كاين زاج والبلاطون تاعهم bois خشب. Alors دايرين 7,49€. هادو les petits miroirs اللي عزيز عليا ديرها في ال sac دايرين 83 سنتيم. وهادو كيسات مزيونين، تقدري تاخدي des plateaux هكا وتحطيهم les sous-assiettes دايرين. Non هادو les sous-assiettes. هادو non, pardon, هادو des plateaux miroirs, pardon, mais c'est pas des miroirs, mais c'est des plateaux miroirs plus pierre, 10 centimes carré. هادو لا راهم des plateaux miroirs, ماشي miroir, تقدر ديري فيهم الشميعات. سمحوا لي، هادشي جديد، ما كديتلوش الغايه. هادو des plateaux لالا تقدري تحطي فيهم الشميعات بحال هكا، بحال هاد الشكل هذا، كديري هكا تحطي هذا تحطي فيهم داك الشميعات. ماشي هادو، mais bon، تقدروا تختاروا اللي بغيتو. هادو مهم des plateaux ماشي des miroirs. نسيت، ماشي نسيت، mais غلطت. Voilà، هادو تا هما des plateaux miroirs. عندك صحابكم راه هادو راهم مرايات تبقاي تشوفي فيها وجهك، non. Voilà، كلهم des plateaux miroirs. هادو الكويسات هكا de verre de photo de métal. Voilà. هادشي على هاد الشكل. هذا بالنسبة لداكشي د العافية باش تشعلوا العافيه. Alors كاينين هادو لتحت، نسيت ما وريتهمش. هاد les plateaux à poignées ب les poignées نتاعو مزيون، الصينية كي تنقولوا حنايا في المغرب، بحال واحد الصوينيه. وهادو نتاع الخشب، حتى هادو ديال ال bois. هاد les plateaux déco فيهم زعما décoré. وكاينين هادو اللي شفنا قبيله، هاد les plateaux نتاع الخشب. كل حاجة وثمنها، المهم ماشي شي حاجة اللي غاليه، شي حاجة اللي رخيصة رخيصة رخيصه. بالنسبة هادو ديال الخشب اللي شي شوية غاليين، دايرين لهم 7.49. وهادو فنين مزيونين، هاد les vases، هاد les vases فنين هادو métal plus verre. هادو راه ال métal وهذا ال verre، ماشي كلهم verre، ماشي كلهم جاج. وهادو انا عزيز عليا هاد الديكورات هادو. Alors بالنسبة هنايا للشمع كاين على الاشكال والانواع. هنايا كاين les chandelles rustiques en drap، دايرين هادو les chandelles دايرين لهم 47 سنتيم. هاد les noirs و les blancs، حتى هادو les noirs و les blancs، les blancs تا هما ال même prix، نفس الثمن. هادو les rouges، les blancs. Alors اللي تيبغي الشمع، اللي عزيز عليه الشمع. وهادو خلاص معروفين، les bougies chauffe-plat. Alors دايرين هادي كامله، هاد الميكا كاملة فيها 100 حبه، دايرة ب 2.79. كاينين هادو تا هما جايين على هاد الشكل، ديكور غزيول بالنسبة اللي تيبغي les bougies. بطبيعة الحال العيالات كاملين، العيالات كاملين كيحماقوا على هادشي ال décoration. هما جميع انواع واشكال الشمع، من كل حاجة وثمنها، يكونوا كل حاجة والثمن ديالها. المهم انا ما كناخذش هادشي بزاف، قليل. الناس اللي مولوعين بالشمع. كاينين هاد les bougies، هاد les bougies commémoratives lanterne plastique. Alors زويونين، دايرين 1.69. كاينين حتى هادو حولي. نعتذر على الهضره، الناس هنا ضروري يهضروا في التليفون، ماشي غير انا بوحدي في اكسيون، كاينين الناس، pardon. Alors c'est pour ça. ونسيت كاينين هادو l'huile parfumée pour brûlures داير 1.99€. كاين هذا وكاين هادو على هذا الشكل. كاين هاد الزيت هذا زوين، فيه ريحه زوينة، تقدري تستعمليه في اي حاجة. Voilà هادو je sais pas شنو هادو، انا براسي ما عرفتهمش. C'est quoi ça؟ C'est des bijoux، des bougies، pardon، oui des bougies، oui d'accord. Alors ça coûte combien؟ Alors 99 euros. Alors 1 euro. C'est pas cher. كاينين هاد les parfums هادو، هذا moins cher. C'est quoi ça؟ C'est boîte de rangement de maquillage؟ Ouais, il y a déjà du maquillage dedans. Ouais. Les boîtes de rangement، هاد les boîtes هادو pardon، كترونجي فيهم كاع الماكياج les trucs، دايرين 9.95€. كاينين هاد les trousses هادو زوينين، هادو ميلونجينهم. كاينين هاد les trousses هكذا على هاد الشكل، كاينين هادو بالنسبة les trousses تاع الماكياج. هادي انا عجبتني مزيونه. Alors كاينين هادو لتحت، هادو دايرين لهم trousse de maquillage، دايرين لهم 1.59€. Trousse toilette اخرين هادو نتاع les toilettes دايرين لهم 2.12€. هادي فيها trousse، فيها جوج. كاينين هادو على هاد الشكل، هادو هكا، هادو les trousses تاع les toilettes، sais pas، هادي كتحل هكا على هاد الشكل، كتحل. كتحل هكا وعاد كتطوى، بغيتي تطويها على هاد الشكل عاد كترجع. كاينين هذا في ال rose، هذه ال même اللي شفنا قبيلة. Voilà c'est pas c'est quoi ça. Voilà كاينين هادو les déodorants. هادو tous les déodorants، les sticks، les déodorants Dove، Nivea، meilleur c'est Nivea، Dove aussi ouais. هادو كيسان، هادو كيسان هكا ديال العصير ولا تاع الماء، ولا تحطوا فيهم داكشي اللي بغيتو. هادو زليفات حتى هما. كاين هادو، هاد les tapis هادو نتاع les tapis تحطيهم فين ما بغيتي. Voilà دايرين لهم 1.29€. كاينين هاد les aspirateurs هادو، saturateur. C'est une saturateur؟ C'est une tasse aspirateur؟ Mais ça marque saturateur inox. Non. Oui؟ Bah oui, c'est pas un aspirateur ça. C'est aspirateur, oui. Ah, c'est ici, c'est aspirateur. Ah. Alors غادي واحد l'aspirateur كدير 59 اورو و 98 centimes. Alors ما فيهاش les sacs هكا، balayer زوينه. وهادي دايرة 29، حتى هي aspirateur balayer، دايرة 29 euros 95. هذا اختي السطوله، بغيتي نمشيو للحمام، يلا نمشيو للحمام. Alors دايرين 2 euros 79 les seaux de ménage هادو، وهادو ما عرفتش الثمن ديالهم. لا، ها هو الثمن، هادو الثمن ديالهم 1 اورو 18، وهادوك 2 euros، هادوك زايدين عليهم لحقاش مزوقين ومديكوريين. Voilà، هادو كلهم سطوله نتاع ال ménage. هادو الشيتات اختي، balayettes et pelles نتاع الزنك وال bois، دايرينهم من القصدير ومن الخشب، بالا وشيتا. هذا بالنسبة لتيديروا travaux داكشي. هادو les brosses de travail دايرين 1 اورو. انا عندي كيما هذه بحالها photocopie. Alors لي مبلي بالحكان، voilà هادشي اللي كاين. هادو les sacs نتاع l'aspirateur. هادو ما تيهمناش حنا هادشي. هادو les tapis، les caissons، هادو les tapis نتاع الباب. هادو الشيتات الشطابات تنقولو حنايا شطابات باش نشطبو. لا، انا خاصني وحده، خصني ناخذ وحده. Pardon، هادو تا مزيانه. هادو نتاع les plastiques، هادو نتاع الخشب. Alors الفرق الوحيد انه هادو نتاع الخشب وهادو ديال البلاستيك. هادو دايرين 89 سنتيم، هادو دايرين 2 اورو 99 سنتيم. هادو البالات خلاص. هادوك les lingettes نتاع le sol، نتاع الارض، les lingettes باش كيسيقوا الارض، بالنسبة اللي عنده الباقي الخشب في الارض واللي عنده هذا. وهادو جفافات باش تبقاي rechange، تبقاي تشونجي هكا. لا عندك الجفاف كتبقاي تشونجي، كتبدلي بها هذا. Voilà، alors داير 3 اورو 99. Voilà، وهنايا هاد les chiffons هادو تاع ال ménage، مسحي بهم سراجم، كوزينه، plan de travail، دايرين 1 اورو 25. طاغو lingettes nettoyantes، هادو دايرين 92 سنتيم. وهاد les chiffons هادو تمسحي بهم الغبرة، و حتى هما عندي، حتى هما زويونين، toujours تناخذ منهم. بالنسبة لهنايا كاين الغبرة بزاف. هادوك بحال الفوطات صغيورين دايرين lavettes، دايرين لهم 1 اورو 29. هادو حتى هما les chiffons microfibre، فيهم ربعة بربعة بيهم، دايرين لهم 30 سنتيم، فيهم 30 سنتيم. Alors دايرين لهم 99 سنتيم، 1 اورو، 10 دراهم ديالكم. هادو تا هما زوينين، تا هما هاد الشيفون تاع nettoyant زوينين حورش. كاينين حتى هادو بصح ديال الزاج. كاين هادي البلاصة نتاع ال paille. Alors دايرين لهم غير 98 سنتيم، ميلونجين كلشي مخلط هنا، كلشي مخربق. هادو les nappes نتاع الطبلة، les nappes يمكن بالنسبة للطبله طويلة. Voilà، شوفوا شوفوا هادي مساكن، كلشي مخلط هنايا، كلشي مرون. هادو les sacs، voilà ترونجي فيهم هكا، فيهم les boîtes à ranger. حتى هما هكا ترونجي فيهم. بالنسبة لهادو نتاع اللي كيصيدوا، voilà. هادو les mini cannes à pêche، هادو نتاع ال canne à pêche تاع الصيده، تيصيدوا اللي عندهم داك الصناره وتيصيدوا، مخلطين ماكياج مع كلشي. alors ندوزو لحاجة اخرى. هذا بلا ما نقول لكم شنو هو. voilà هنايا كاينين les tasses بحال هاد الشكل، كاينين هادو دايرين لهم 99 سنتيم، كاينين هادو على هاد الشكل. هادو هادو حتى هما. même prix حتى هما 99 سنتيم، كل حاجة وثمنها. الطباصل اللي شاف الناس اللي 1,29 سنتيم. كاينين les assiettes هادو 2,99. كاينين هادو هذا C'est une carafe, c'est une bouteille. C'est une bouteille. C'est comme ça. Comme celle-ci. Et ça se ferme. Ouais. Et ça se ferme alors. Ouais, d'accord. Alors هاد القراعي هادو تاع الزاج، كاين هادي هنايا، هادي كتشد. alors دايرة 7,99. كاينين هادو هكذا ما كيتشدوش، كيبقاو هكا بالنسبة لل jus العصير ولا حاجة اخرى. هادو عاوتاني هاد les bouteilles هادو plus bouchon inox verre، قالك هادو مع ال bouchon تاعهم حتى هي دايرة 1,59. هي les verres هادو بحال هكا على هاد الشكل. كاينين les verres تاع كوكا دايرين لهم 1,99. كاينين هاد les plats هادو طوال على هاد الشكل دايرين لهم 3 €. كاينين voilà المهم طوالين على هاد الشكل هذا. كاينين هادو غارقين بالنسبة la soupe. كاين هاد الزليفات هادو oui voilà. هنا دايرين هاد الكيسان هادو، هاد les gobelets غير بلاستيك صح. هذا بالنسبة للدراري الصغار. كاينين على هاد الشكل، كاينين على هاد الشكل هذا حتى هما مزيونين ما بيهمش. Je pense que ça aussi c'est ثمن مناسب. 1,89 Dove، Nivea 1,99 et Sanex 1,99 aussi. و Fa دايرين لها 1,79. بالنسبة لهادو كاينين هنايا هاد les tableaux de make-up هادو تاع الماكياج. اللوينات ما غاديش يبانو مزيان، ما الاضاءة هنايا قوية. alors هنا دايرين لهم 4,67. هادي على هاد الشكل حتى هي فيها coffre نتاع الماكياج، فيه les rouges à lèvres je pense، فيه حتى هاد les crayons. Alors en anglais je sais pas شنو كاتبين. كاينين هادو هاد les pinceaux الشيتات هادو اللي تيعجبهم هاد الشيتات دايرين لهم 4,75. هذا dissolvant تاع ال vernis، هذا كيحيد الصبايغ، الصباغه في الضفران، دايرين لهم 1 €. كاين هاد المقوصه هادو دايرين لهم، ما كاينش الثمن ديالهم، حيدينو. Alors دايرين 1,99€. وهذا الشيء هنايا mélangé، هذا نتاع الدفران تاع تقطعي به، ماشي ديال الدفران، تقطعي به لي الجوانب زعما داك اللي كيكونوا جلوده. هادو les faux ongles فران 1,44€. هادوك les lingettes هادو les couleurs هاد تاع الشعر. هادو les éponges à poudre هادو دايرين 79 سنتيم. هادو les lingettes bien sûr moins cher، كاين الغالي كاين الرخيص. Voilà هادو les éponges هما تاع الماكياج هكا يجيو على هادشي. هنا دايرين هادو les couleurs 7 crayons pour les yeux، هادو دايرين لهم 2,49€. فهمت انا اش داكشي تما. كان هاد الجل هذا nature دايرين له 2,49€ حتى هو نتاع النعناع. هذا Nivea crème de jour anti-âge hydratant مرطب وصايي نتاع les anti-âge، داير 5,99€. هذا نتاع ال aloe vera داير 2,99€ crème de jour هذا. Voilà هادو العقادي، الناس اللي كيتوضروا ليهم العقادي، je sais pas الثمن مخلطين، ما عرفتش فين هو الثمن، تقلب على الثمن نقول لكم. هادو les masques، les masques تاع الوجه تديريهم هكا من الاحسن. هادو les masques faciales. يكونوا عامرين. هادو les masques حتى هما نتاع non bah oui les masques تاع l'aloe vera et les cotons-tiges 79 centimes. Voilà هادو les cotons pour les maquillages. Et ben voilà. Voilà Mixa bébé, Mixa crème visage vers 3,49€. تجيب لاكوست وتخيطها وتحب انت باش يكون في الطبق. قال لي ما تقولي والو، انت واحد قلت لي والو. كاين هاد les crèmes هادو. Pour le visage. داير 1,95€. 5 سنين وهذاك البيجامه تختي تلبس وشتيهم ما عندهم جابين وعندهم. هذا نتاع démaquillant داير 2,95€. واش غادي ندير حبيبه؟ هذاك زين. المهم هادو نتاع باش تغسلو les ongles الضفران داير 49 سنتيم. وهذا pour nettoyer ال visage كنقولوا حنايا gommage ولا تغسلي به الصباح بحال الوجه. Pour le pédicure, pour les pieds نتاع الرجلين، je sais pas c'est quoi، عرفت شنو هو mais غادي نشوف après. Kit de pédicure alors 1,59€.